سلام بنات، صافا لاباس عليكم؟ على خير؟ صحيحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هذا الحجر الصحي؟ كي دايره الصحيحه؟ كي دايره المورال؟ كيف داير النفسانيه ديالكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وان شاء الله يا ربي كنطلبوا ديما يبعد علينا هذا البلاء ويكون حس خفيف علينا كاملين ان شاء الله. مهم فيديو جديد قررت نديرو، واخا انا ما موالفاش كندير لي روتين، مي قلت علاش لا ندير لكم روتين هذا النهار. تشوفوا يعني حنا يلا فقنا ديجا، كنفيقوا لينا كنفيقوا معطلين وكنعسوا معطلين. كيف كتعرفوا دابا العائلات كلهم تخربق لهم الجو ديال الحياه في البيت. واخا كنا مرونين، دابا بدينا كنتنظموا شي داخل شي خارج، دابا كلشي جالس في الدار بحكم يعني كلشي جالس في الدار. ان شاء الله بغيت ندير لكم واحد النهار هكا دوزو معايا وتشوفوا النهار ديالي. وانا غادي نبدا من بعد ما سالينا الفطور بيان سور غادي ندير واحد لو ماسك في وجهي، غتبقاو معايا وموراها ندخل لادوش ومن بعد نخرج ونقول لكم شنو غنديروا للغدا، شنو غنوجدوا، وخليكم معايا. الوغ البنات فوالا هادي 3 ديال لي زانغريديون. كاين جوز الهند راه معروف كيتباع ب 41 ولا 45 درهم كيف كتشوفوا، راه جامد، هو اللي كيكون يعني ناتوريل. اللي كيكون غير زيت وما كيجمدش راه مغشوش، ماشي ناتوريل. هذه القهوه اللي كتطبخ كنطبخوها وكناخذوا التفل ديالها. وهذا نيدو، حليب نيدو. وشوفوا معايا كيفاش غادي ندير لهاد الوصفه. معلق ديال قهوه، وهنايا ديال تفل القهوه، وهذه حليب، معلقه كبيره ديال الحليب، بودره الحليب، كنضيفوها وكنزيدو. دابا هذه جامده نورمالمون كنخصنا نديروها في البان ماغي، مي ماشي مشكل. نزيدو جوز الهند غير معلقه صغيره. ديجا بعدا القهوه هي فيها مرطب. الوغ هذه بالنسبه للبشره الجافه جدا كنحاولوا نخلطوا هكا في الكل. شي كيفاش الزيت ديال الكوك كيفاش كتذوب، غير تخلط هي دابت. شي الخليط كيولى جاري مع الحليب. نخلطوا كلشي مزيان. هذه وصفه خاصه بالبشره اللي هي جافه، سورتو هاد الوقيته اللي كتكون يعني تشققات في الوجه مع البرد. هذه وصفه طبيعيه مجربه غزاله، جربوها البنات وردوا عليا الخبر. هانتوما دابا غادي ندير هاد الوصفه على الوجه ديالي. بيان سور وجهي ديجا درت له واحد النظيف اللي هو عميق من الداخل. هذه وصفه، هذا كوماج غنديرو حتى هو. جيت الحمام هنايا باش تيلا طاحت شي حاجه ما توسخش الدنيا. انا كنحاول حيت مع الفولاغ شويه صعيب. ندير هذا، كناخذ التفل، نحاول نهز التفل ديال القهوه ونحطو في هاد البلايص اللي فيهم لي غيد تحت العين، والبلايص اللي كيكونوا في الجناب ديال هنايا. هاد الوصفه هذه مزيانه للبشره الجافه وكتصفي. كيف شفتوا المقادير ان القهوه يعني كدير كتصفي الوجه، كتعطي واحد النضاره، كتنقيه مزيان حيت هو هذا كوماج. زيت الكوك بيان سور كتعطي واحد ليكلا وترطيب غني يعني مرطب. وغنخلي دابا هكا في وجهي حتى يشرب مزيان، عاد ندير كوماج. وكيف قلت لكم على الجوز، هو كيعطي واحد النضاره، كيعطي واحد فيه فيتامينات اللي هي كثيره وغنيه، سورتو البلايص اللي فيهم لي غيد والتجاعيد. وليكلا بيان سور ليكلا وترطيب خطير، فريمون ترطيب خطير.
وشنو زدت عليها؟ زدت عليها حليب ديال غبره ديال الحليب نيدو. غبره ديال الحليب نيدو كتعطي واحد النضاره واحد الصفاء للوجه، وكتحيد لنا داك الشوائب اللي كتكون، يعني حتى ديك لا فاتيك وداك العيا اللي كيبان في البشره، كيخلي البشره كتبان نضيره ومرطبه، وفريمون كتعطي واحد ليكلا. وانتم عاد تشوفوا معايا. وحاجه اخرى البنات، انا حيت ما نقدرش ندير عنقي يعني نصور كلشي، غتهبطوا على عنقكم ضروري اي وصفه اي غوماج تهبطوا على عنقكم وديروا داك لو غوماج سيركولون، وانتم كتطلعوا مرات في الاول سيركولون هكا داير، ومن بعد ملي تديروا اون كريم غاديو تطلعوا باش الوجه ديالكم هذا الوجه يطلع شويه ما يبقاش نازل. ودابا خلينا واحد 5 دقائق هكا في الوجه. دابا غادي نبدا ندير غوماج كي قلت لكم، ونحلي باش ما يطيح ليا كلشي داكشي في لافابو. غوماج هكا سيركولون هنا بلاصه الانف، هنايا غتحسوا بواحد الترطيب زوين عجيب عجيب. الو كيف كتشوفوا بقى لي واحد شويه هنايا في الزلافه، قلت علاش لا ما نديروش في يديا حتى هي، نعطيها واحد الترطيب ناعم. غوماج لليدين كيخرجوا رطبين بحال هكا، حتى هو كيبقى غوماج سيركولون. نحيد الخاتم. حيدت الغوماج، غسلت وجهي بالماء بارد بيان سور. كل ما كان الماء بارد حتى لي بور كيتسدوا. درت شويه ديال الثلج على وجهي وما ورد حتى هو رشيته على وجهي، هو اللي بقى بحال هكا، راه كتشوفوا فيه كيفاش مرشوش. وصافي دابا نحاول نورمالمون انا كنبغيه ما ورد يبقى ينشف على الوجه ديالي، على خاطرو بشويه عليه، ولكن دابا مع التصوير ومزروبين غنحاول نشف غير بحال هكا. تكون فوطه خاصه ديالكم ولا بكلينكس غير كتنشف صافي. وابخي كدير اون كريم هيدراتونت. انا كنفضل هاد ديال يلاندوان، هي اللي كنستعمل، هي اونتي ريد. كتعجبني هاد لا كريم، كترطب حتى هي مزيان. واخا صراحه غير هاد الكوماج هذا واخا ما تديرش الترطيب بلا كريم هيدراتون ديالك، راه فريمون كتحسي بالبشره ديالك رطبه بزاف بحال البو ديال البيبي. مي لافونتاج اللي فيها هي اونتي ريد وفيها شويه ديال الكولاجين. وهكا سالات الوصفه ديالي، كنتمنى تعجبكم، ديروها ودعوا لي اخبار. Salut, j'espère que vous allez bien, tranquille, لاباس عليكم. alors معكم غيتا، جيت خرجت في الفلوق هكاك. معكم غيتا لا في ديال نبيله. الوغ هي اليوم ماما دايره لكم اون فيديو روتين ديالها كيفاش كندوزو لا جورني في الدار اي تو. الوغ اليوم كانت هي اللي غتصايب، سيتي بريفو هي اللي غتصايب الغدا، مي اون فيت بانت لي ادخل الدوش هذاك لا صافي جو في مون اوكوبي. غندير لكم شي حاجه خفيفه باسكو فريمون طلعت لينا الماكله ديال الدار في الراس. مع دابا حنا ديجا مولفين الماكله ديال الزنقه اي تو، سورتو في لي ويكاند دابا كلشي ساد. قلت لهم صافي انا جو في بريباري شي حاجه خفيفه. انا ديسيدي في الاخر باش نديرو تاغلياتيل، مي باغ لا سويت لقيت سباغيتي. صافي درنا سباغيتي جوست كو باقي ما ديسيديتش واش ندير افيك صوص بلونس صوص بلونش ولا صوص شامبينيون. انا غنشاور معاهم ديك الساعه نشوف. اي سينا المهم انا عارفه كلشي كيعرف يصايب لي بات، ما كايناش شي بنت ما كتعرفش تصايب لي بات، مي بغيت ندير لي بات نوريهم لكم بالطريقه اللي كنعرف انا. تخوف قلت لكم الطريقه باش كنطيب لي بات زعما ساهله حتى هي. انا طوندو على ماما ما تخرج من الدوش غادي نوريكم كيفاش كنصايبهم. ديجا راني درت لي بات كيتسلقوا في الماء. سينو غادي نديرو مقيله بصوص بلونش، جاتني لي غتجي خفيفه وزوينه. غنديرو بصوص بلونش، يلا معايا تشوفوا. الوغ لي زامي كوم فو فوايي هنايا لي بات ديالي ها بداو كيغليو قربوا يطيبوا شويه، غنطفي عليهم. سينو صافي اون فان كونط جي ديسيدي باش ندير افيك صوص بلونش، هي اللي كتجي شويه زوينه بنينه وخفيفه وسورتو رابيد. انا نوريكم دابا لي زيتاب باش كنصايب لا صوص ديالي وخليكم معايا. تو دابا جو في كومونسي باغ هاد لي ستيك، ها هو هنايا نورمالمون قطعتو طريفات صغيورين باش نديرو مع لا صوص بلونش. عندنا مليحه، عندنا الثومه، ما لقيتش لا كريم فريش اون فيت، ومع دابا ميمكنش شي واحد يهبط يجيبها، دونك غادي نقضي بفرomage سوا كيري سوا لافاش كيري. انا سانسيرمون كيعجبني لافاش كيري حسن في لا صوص بلونش.
عندنا الحليب، عندنا د فارين. هذا صافي سالينا. هذا الابزار. الوغ غنشد الابزار والثومه والمليحه وغنديرها مع هاد لي سكالوب اللي قطعتو طريفات و جو في ميلونجي لو تو. غادي نخليه شويه يشد في هذاك المهم ما ديروش عليه باسكو انا شوي زيرو كويزين، راه يلاه كندير ستاج هاد لا بيريود. المهم غادي نخلط كلشي وغادي نخليه شويه يرتاح اي باغ لا سويت نوريكم عاوتاني كيفاش غنصايب لاصوص بلونش. تشاو كيف قلت لكم درت فيه زيت العود، شويه قطيره، درت ثومه، كثرت الثومه باش ما يجيش داك لوغو ديالو ديال الصفوريه، ودرت شنو درت اخر الابزار، درت الابزار حتى هو كيبنم وصافي. ومليحه بيان سور مليحه. المهم هادشي كامل القياس على داكشي اللي كتعرفوا نتوما باسكو جو با لا ميو بلاصي باش نقول لكم القياس ديال كل حاجه. المهم لا كونتيتي ديال لو ستيك اللي درتو هي اللي غتحكم. الوغ ابري جو في ميلونجي لو تو. خاصكم ضروري تغسلوا يديكم. انا جو فيان لافي مي مان. كتميلونجيو لو تو، كتخليوه شويه يرتاح باش يشرب هاد لاصوص صافي. ابري غنديروه في مقيله وغنطيبوه سي تو. الوغ انا دابا عليهم هذا شامبينيون شللتو ولحتو داك المليحه وشويه الثومه صافي ولحتو باش ميلونجيت لو تو. غنتسنى غير على ما نجيبو غابيدمون. هو اصلا دغيا كيطيب، حيت هو اصلا محتاج طياب، غير كيسخن شويه شد كيطيب وصافي غنفرادو. ودابا زدت عليهم غنزيد عليهم هذا سا ميلونج ديال لي زيبيس اروميك زوينين. غنزيد شويه الوغ سي با كراف اصلا كيجي بنين. صافي غادي نخلط شويه صافي. هادو طفيت عليهم. دابا غندوز لا بيشاميل. هانتوما ديجا ذوبت زبيده. دابا غنزيد شويه ديال الطحين. المهم شوفوا كلشي كيعرف يصايب لا بيشاميل. انا لي تروك اللي كندير ديالي هما اللي غنصورهم، سينون زبيده طحين ايتو داكشي والحليب داكشي معروف. الوغ ومن الفوق مع من فوق شامبينيون تقدروا تزيدوا حتى هاد لي طوماط سيشي حتى هما كيجيو فنين مع لي بات. ديما كنمشي لي ريستو هذا كنلقاو دايرين هاد لي طوماط سيشي ils sont top كيعطيو ان غو زوين. الوغ الا عندكم فو بوفي زعما تزيدوهم على لي بات ديالكم. الوغ لي زامي هذا هو الشكل ديال لي بات ديالي كيف قلت لكم. المهم ما نوريكمش كاملين لي زيتاب ديال لاصوص بلونش ديجا كلشي كيعرفها. سيتو حكيت على فوق من الفرomage روج. جيسبر كو تعجبكم اي فوالا. الوغ البنات انا ريحتني اليوم بنتي صايبت لي اليوم الغداء، وعلى ما ساليت خديت لا دوش ديالي ارتاحيت شويه كلشي وجات زوينه ما شهيتكم فيها. الا شفتوا الخطوات سيبوا بغيتو ديروا بحالها يعني طلع لكم زوينه غتعجبكم. ودابا قلت مثالينا وارتاحينا شويه نوريكم. بغيت ندير شويه ديال الميكاب خفيف حيت حسيت براسي صافي يعني بدا يدخلني الاكتئاب مع هذا الحجر الصحي. قلت لهم علاش ما عرفتي شنو غنوضوا كلنا نلبسوا حوايجنا، الدراري ولدي وبنتي وكلشي نلبسوا حوايجنا بحال خارجين. قلت لهم نقادوا راسنا ونجلسوا الا كان نديروا شي اكتيفيتي نلعبوا نضحكوا نتفرجوا في التلفازه ولا شي حاجه هكا نطلعوا غير شويه المورال. وكيف كتشوفوا صبعي راني ضربته راك عارفين الشقه ديال الدار وداكشي الكوزينه هبطت عليه بالموس. المهم ضفري مشى تقريبا. ايوا خرج لي الدم بزاف وضرني بزاف، ولكن معليش ان شاء الله يكون مزيان. ودابا غتبقاو معايا نديرو شويه ديال الميكاب غير خفيف ديال الدار، غير نطلعوا المغال وصافي. خليكم معايا. كيف كتشوفوا انا ديما كنستعمل هاد لا كريم ديال ياناندوان اللي هي فيها واحد النسبه ديال الكولاجين. كنديرها بالليل و ايدغاتونط او ميم طون. من بعد ما درت داك لو غوماج، صراحه الغوماج غزال، جربوها البنات جربوه والله الا زوين. انا كنت كندير غير قهوه بوحديتها، وقلت علاش ما نزيدش داك نيدو مع الجوز الهند. فريمون لابو دار غوماج الفرع. الوغ غناخذ شويه ديال الفراجو ما بقاوش صفرين مع الجلسه في الدار والله الا فريمون كنحسوا براسنا شويه ماشي هما هادوك. الوغ بحال هكا ما تبقاوش جالسين في الدار وهاملين راسكم غير شويه وصافي. مع انا ديجا كنت قاديت حجباني قبيله
وصافي. يعني شي حاجه خفيفه هكا. انا ما درتش العين كامله، درت غير الجناب باش تبان العين شويه محلوله وشويه من التحت. بحال هكا صافي. شويه ديال الماسكارا. المهم نحلقوا على راسنا شويه، ما نبقاوش جالسين هكاك صفرين في الدار. وشويه هكا. والله الا الموغال كيطلع دابا، انا كنصايب الموغال ديالي هو. شي حاجه نيود في يعني مكياج خفيف كيف كتشوفوا. بركه. وهذه كريم ديال اليدين، نرطبوا بها يدينا بعد ما كنساليو الشغل ديال الدار بيان سور. غادي ندير الريحه ديالي المفضله، رغبه، ريحه العود. ودابا سالينا. غادي نمشيو ان شاء الله لهذا حدا التلفازه. الدراري ولادي كل واحد شنو باغي يدير. كاين اللي باغي يلعب البلاي، كاين اللي باغي يلعب كارطه، كلها شنو باغي يدير. حنا غادي نشوفوا شنو غادي نختاروا، من جو غادي نلعبوا هكا باش ندوزوا النهار وما يحسوش بالملل. كل مره الانسان يختار شي حاجه زوينه في الدار مع وليداتو ويخلي النفسانيه طالعه، حيت باغفوا كتكون الام صافي عيات، ديموراليزات، الدراري حتى هما، الزوج حتى هو. الوغ كيكون شويه ديال هذا، مي حنا منا لنفسنا نطوروا الجلسه في الدار، نقادوها ونرجعوها زوينه وحلوه باش ما نحسوش بهذا الحجر ونبقاو معصبين. نحاولوا نجروا هاد الازمه هذه بشي حاجه بوزيتيف اللي تخلينا نكونوا ديما متفائلين ان شاء الله يكون خير ويدوز هذا الوباء وكل شيء يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. جيت عند ولدي ولا شاد ليا الصالون، عمرو ليا مرولو ليا، ولكن معليش دابا راه كيقرا، داير لايف مع الاستاذ ديالو كيقراو. هذا العام عنده التاسعه. كنتمنى الوليدات كلهم ينجحوا ان شاء الله ويدوز هذا العام على خير ويتحيد هذا البلاء ان شاء الله ويرجعوا لدراستهم. ودابا غادي نخليكم انا وغيتا نشوفوا شنو غندير انا وياها. بغينا نشطوا الجو شويه انا وياها اللي هو الوقت. صافي راكم عارفين الملل في الدار، الا ما جيناش درنا كل مره نديروا حاجه يعني صعيب الحال. شفتوا انا الجلسه في الدار ما مولفينهاش، ولكن معليش. الوغ غنخليو مهدي يكمل لي ديفوار ديالو. الوغ البنات كيف كتشوفوا دابا انا وغيتا ومهدي وليداتي دابا الليل قلنا ما بقاو ما كاين والو ما يتشاف في التلفازه. كتدخل لعساك اليوتيوب ولا كتشوف في الانستغرام ولا هذا غير يعني كورونا خلي داكشي كيخلينا شويه كيلعب على النفسانيه ديالنا. قلنا نبدلوا الجو، طفينا كلشي وقلنا نلعبوا شويه ديال الكارطه. ولدي كان كيحفظ ملي سالا جا خلط علينا كيلعب معنا كارطه دابا. ايوا خليكم معنا. شنو غنلعبوا؟ جبن قرع. شنو هي جبن قرع؟ واش كتكوبي ديال التسعينات حامض. حامض. واخا شكرا. وانا ما كنعرفش هاد شنو هو الكونسيبت ديالك؟ انا عاقله على شي حاجه فيها مي نسيت. شوف دابا اللي سال الكارطه ديالو هو الاول. دابا الكبير فينا هي انت، عاد غيتي عاد انا. اسمح لي انا ما كبيره، انا باقا صغيره. دابا انت الاولى عاد غيتي عاد انا. اللي عنده الا تقلبي كارتك يعني غتشوفي واش عندك هاد جبانيه ولا اش كيقولوا لها غتحطيها. واللي سال كارتك كتبقاو تشوفوا على حساب هنا شنو كاين، ماشي نفس الرقم. نفس الرقم ونفس سميتو. صافي اوكي دونك خصنا اون دو ريسبكتي النومبر اللي كاين. 12 وزبانيه يعني خصها اما 12 وزبانيه. وإلا ما لقيناهاش نهزو ياك. نهزو وحده اخرى. يا وهادو الا ما لقيتش جبانيه، الا ما لقيتش عندك جبانيه كتاخذ زلافه. الا ما لقيتش عندك جبانيه كيكون تخلط. الا ما لقيتش عندك جبانيه يلا سير برافو غيت. الا ما لقيتش عندك جبانيه كتهز من هاد شهر ما تزوج. يلا سير مع الجبانيه.
يلا هذه ديالي بداي يا ماما. انا الاولى. ولكن خاص تحط شي حاجه. الوغ الا ما لقيتش هذه خاصها تقلب، الا ما لقيتش نهز من هنا ياك انا دابا كاينه جبانيه 12 وصافي. يلا او ماي جاد. ما عندكش حتى دابا ما عندكش. انا ولا انت؟ انتيا نبداو من الكبير وغادي كبير صغير يلا. انا انت هكا. الوغ فوالا سالينا دابا الكارطه. الدراري مشاو ياكلوا شي حاجه في الكوزينه. دورة العوره. ما كاين غير الراحه والماكله. الوغ غنشوفوا دابا واحد لو جو اخر. هي غير تعاد تقول الوغ هاد لو جو غندير ليها موسيقى في ودنيها، تكونوا سيغمون كتعرفوه. غندير لها موسيقى في ودنيها مجهده اتور دو رول. غندير لها موسيقى مجهده في ودنيها وغادي نبدا ندير بلا ميم. هي خاصها تعرفني اش كنقول. باغ اكزومبل الموسيقى غتكون لها في ودنيها مجهده وغنقول لها باغ اكزومبل دجاجه. نقول لها دجاجه وهي خاصها تعرفني اش كنقول بملامح، فهمتي؟ خاصها تعرف. صافي يلا يلا غنبداو، خليكم معنا. الوغ دابا غندير لها شي اغنيه باش ما تبقاش تسمعني انا شنو غنقول. شنو نختار لها شي اغنيه فيها الصداع. هي راه ما كتسمعش بلا الجيكوتر. شي اغنيه فيها الصداع. سكويدو بابا بوم بوم كل صداع هادي كل صداع. يلا الوغ نديرها بالكلمه الاولى. بوطه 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 طبوزه. بوطه كوسه. كصاميه بوطه بوسه. بوطه بوطه. بوطه. يلا الكلمه الثانيه. سميده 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 والله لقيت سميده سميده صغيره. سميده سميده. سميده. ايه يلا نديرها خديه خديه قليه. خديه خديه. فاز. فاز. كتسمع والله زيدي كتسمعي. والله ما زيدي كنسمع. رينغ. ما تعرفهاش. ما تسمعنيش. رينغ. رينغ تخيل شي حاجه قريبه لها ما عرفت. رينغ. طور غير كورونا. تعرفها كورونا. يلا بارك يلا قنبله. صافي سمعتها. قنبوله. الله حبيت ديال الموسيقى. دابا دير عندها ودن طايحه يلا صافي بغيتي نعاودها؟ سالينا غير صافي نزيدو شي حاجه اخرى. ما تغوتيش بزاف. غير داكور. سوبا. برادتاي. طويله صافي برادتاي. كتقلب يا فوق. برادتاي. باليزا. برادتاي. يلا دابا نوبتي مع مهدي. الوغ تصويره سويله.
سعالة تصويره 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 زوينة تصويره تصويره سويلة تصويره صويرة يلا سير. تيلي بوتيك تيلي بوتيك تكون طويلة بزاف ما بطولش. تيلي بوتيك تيلي بوتيك تيلي بوتيك A few moments later. تيلي بوتيك. برافو. شرجم ما عقش بلاش. شرب شرجم سرجم برافو. بوس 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 دابا البوسان. كورونا. موس بوس موس بوس موس بوس. يلا صافي دابا نجي. وما عرفتيهاش. موس. انا موس. راه موس انت ما داخل ولا بعد. دربوكة. موكا دربوكة. دربوكة. قنبله دربوكة. دربوكة. بومه دربوكة. دربوكة. احرك مزيان لا. دربوكة. دربوكة. دربوكه يلا بلاتي. طوفيطة. دونتيفريس هو لا. طوفيطة. طفيطه طفيطة. آه. مانيتا. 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 بطه مانيتا. بطه مانيتا. بطه مانيتا. بطه لا. مانيتا. مقله شطي. مانيتا. مانيتا. باتا مانيتا. بطه مانيتا. مانيطا. شوف. غادي على شويه باش هي تقدر تركز معاك. مانيتا. مانيتا. ماليتا قريبة. قريبة. مانيتا. قريبه. مانيتا. مانيتا مانيتا. مانيتا مليح. اي فوالا البنات يلا سالينا. درت لهم واحد لاسوب تعشينا بها خفيفه وصافي حنا جالسين كنتفرجوا. الدراري داروا واحد لا سيري 3 في نتفليكس. بيبي بوس كيعاودوا عليها زوينه نتفرجوا فيها دابا. فوالا البنات هذه هي لا سيري اللي غنتفرجوا فيها بيبي بوس لا سيري 3. المهم حنا غنتفرجوا فيها وهادشي اللي كاين. وصافي هكا النهار ديالنا داز وكنتمنى يعجبكم لو فلوغ وصراحه يعني مي كدير هاد ليزاكتيفيتي هكا مع وليداتك وسورتو في هاد الوقيته اللي حنا كنمروا بها شويه صعيبه يعني كنحاولوا نفوجوا على راسنا وعلى وليداتنا وباش ما نقنطوش وهكا كل نهار بنادم يدير شي حاجه اللي ينوع بها الجو العائلي ديال الاسره. وكنتمنى يا ربي هاد الحجر الصحي يدوز ان شاء الله بخير وعلى خير وبصحيحه والسلامه لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. وانسان يعني قبل ما ينعس ضروري الاستغفار ويطلب الله ويدير الدعاء باش ان شاء الله يحيد عنا هذا البلاء. وكنتمنى الخير لكل شيء وكنبغيكم بزاف وهادشي اللي كاين. خليتكم على خير. باي باي.